ما تيجي نعمل الصينيتين حلوين دول مع بعض. صينيه الرز المعمر في الفرن ديت معمر، عارفه معمر ولا ايه؟ هو بالتقليه في الفرن بالتقليه. وصينيه البطاطس الحلوه دي شو عامله ازاي؟ خلصي عليك وعلى اماراتك يا بيه. يلا نعملها سوا. احنا نقوم ناكل بقى وإيه ونعمل ديت، انتوا بقى تتفرجوا على الفيديو بقى واحنا بناكل. وعدك يلا بتاع الولعه جميله ودافيه، بوتاجاز دافي وجميل. انا عايزه الدفء والله وانا كمان. سلام الكويات. اتفرجوا على الفيديو. ازيكم عاملين ايه؟ فيديوهات جميله اصلا. صلوا على النبي كده وتعالوا بقى معانا اتنين. دي رز ودي رز. ورايا رز ودي بطاطس ودي بطاطس. النهارده بعمل سلطات في الفرن كده برز وبطاطس وده قمر عسل. دي رز. انا عشان يعني ايه، قلت ازرع عشان اعمله حلو كده وجميل كده طعمه حلو. قلت هصور وخلاص، انما لو ما صورتهوش هعمله اي كلام. طيب يا احمد كده. طيب يا احمد اهو. يا احمد اهو. طيب غلطت. انت ما تجيش مشاكل تاني، خلي الناس تراوك لك عشان الادب. مرة ضربني الكيلو برضه. وانت بتروح على النادي؟ مش بروح كتير. غسلت الحاجات دي وغسلت الرز عشان هقسم بقى كده اشوف الاكله الحلوه بتاعتي دلوقتي. تعالي انت غسلت انا غسله نفسي حلوه. اخد عندك. تعالي انت كمان. انت بقى شرف. شوف الاكله الحلوه ديت هي باينه. استنى نظبطها كده وبعدين اتصل عشان ايوه كل حاجه باينه اهي. كل حاجه عسل باينه اهي. ايوه كده. تعالي انت عشان الصغيره تبان اكتر. شغال فيلم النبي عشان اعرف اشغله. بص الاكل قمر. شروق تعال شغال الفرن. حط كل حاجه في مكانها. البطاطس الرز مع نفسه والبطاطس مع نفسها عشان الاكله كده تبقى عسوله. وانت يا عم فصلتهم بقى كده حلوين بس على الرز ده، بس على الايه، على البطاطس بس، مش عشان انا ما بحبش اقوي على الرز يعني. بلاش على الرز. فصلته كده عسولين كده اهو. انا مش عارفه البتاع بيمشي. ايه ده؟ لو كنت بصل كنت حطيت كده بصلتين كمان. اللي عنده بصل يحط بصل بيطلع حلو قوي. بس لازم المخفيه كده اوصل بقى عليه. ده جايب 2 كيلو ب 35 جنيه ونص حصره. وبصلتين هنا على البطاطس كده. مش لازم بتاع بقى، مش لازم عشان ياخد بتاعه كده. مش لازم يعني حلقات يعني. اي حاجه. كمان بصلايه. طب ده في حلاوه بقى عن كده. انا مش هحمرها عن كده، هي جميله اصلا اهي. هحمرها ونشف فيها ايه. بص الرز عامل ازاي. خلاص على الحلاوه. في لحمه. هو بيقول عايز لحمه. في لحمه. بيقول خلصت الاكل يا هبله. تعال. هو الجزر يعتبر لحمه يا ولاد. بس والله العظيم الرز مستوي عامل ازاي جميل قوي.
العيال خلاص جابت اخرها، شوفوا مش عارفه، مش قادره اقوم اجيب معلقه، كده هم كده كده ناكل بايدينا. الله. احمد عايز حته، خد يا احمد حته. وشرو عايزه حته، خد يا شرو حته. الله. احنا نقوم ناكل العسليات دي بقى ونرجع تاني. نرجع تاني خلاص، ارجع لكم، نرجع نعمل ايه؟ اللي انا بحبه. نرجع نعمل ايه؟ بصوا عامله ازاي؟ شوفوا فل يا شماعه حبيبتي منوره. يا سام، دي اللي انا بحبه. فل انت بتحبه والله، قول احلف كده. اول مصحف. شوفوا البطاطس مستويه وزي القمر والله العظيم. صينيه عامله ازاي؟ ثانية.